السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه مع بعض النهاردة ان شاء الله؟ في الفيديو هنتكلم عن وصفة منزلية طبيعية زي ما حضراتكم طلبتوا مني قبل كده في فيديوهات سابقة. كنتوا عايزين مني وصفات منزلية لعلاج الكحة خصوصا في فترة الحمل تكون آمنة عليكي وعلى الجنين. ان شاء الله الوصفة النهاردة مكوناتها بسيطة ومن المنزل وكمان آمنة جدا. بس تعالي في بداية الأمر، اللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة، يفعل زر الجرس عشان يوصلوا جميع وصفاتنا بإذن الله والقناة تكبر بيكوا وليكوا بإذن الله. يلا بينا نبدأ الفيديو ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونقول وصفتنا النهاردة المفيدة بإذن الله لعلاج الكحة والسعال وطرد البلغم، وإن شاء الله النتيجة بتاعتها هتكون في عدة أيام، وفي نفس الوقت المكونات زي ما قلت لك بسيطة ومن المنزل. وزي ما انت شايفه كده حبيبه قلبي، اول مكون معانا هو العسل الاسود، وليه مسميات تانية عشان حبايبنا طبعا اللي في الدول العربيه كانوا سالوني قبل كده يعني ايه العسل الاسود. العسل الاسود هو طبعا دبس السكر او دبس قصب السكر او عسل قصب السكر. طبعا زي ما انت شايفاه كده بيكون لونه بني ومفيد جدا خلال فتره حملك، امن عليكي وعلى جنينك. في مضادات للأكسدة، وكمان هو مضاد للبكتيريا ومضاد للفيروسات، وغني جدا بالحديد وبيزود مناعة جسمك، بيمد جسمك زي ما قلت لك ب 95% من احتياجه من الحديد. يعني لو عندك أنيميا اعتمديه، بإذن الله هيعالج الموضوع، وهنقول لك وصفات في الفترة الجاية عن الموضوع ده بإذن الله. كمان هو غني بالبوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم وعناصر غذائية وفيتامينات كتير جدا، وفيتامين ب كمان. يعني آمن جدا ومغذي جدا ليكي في فترة حملك بإذن الله. معانا وهو اليانسون. اليانسون حبايبنا برضو اللي في الدول العربية ما يعرفوش ان الاسم ده هو حبة حلاوة، اسمه برضو في بعض الدول الاسم ده. وكمان الحبة السوداء، وكلنا طبعا او الكمون الاسود زي ما بيقولوا عليها برضو في بعض الدول العربية. زي ما انتم شايفين كده، ده مكونات الوصفة بسيطة وسهلة وسريعة جدا. زي ما انت شايفة 3 مكونات بس. هبدأ بس افتح اليانسون معاك عشان تشوفيه من الداخل شكله ايه، وهنبدأ نعمل الوصفة مع بعض. وبكده فتحت اليانسون، سواء كان معلب او بتشتريه من عند العطار سايب زي ما تفضلي. هو ده اليانسون، عشان برضو جالي تساؤلات كتير جدا في وصفة سابقة كانت عن حموضة او علاج الحموضة بالنسبة للحامل، واتسألت كتير يعني ايه اليانسون. عشان كده انا بعرضه وبوضحه وبوضح كل حاجة بالاسماء، عشان ان شاء الله ما يجيليش اي استفسارات عن الاسماء مرة اخرى. يعني انا كده وضحت كل شيء بإذن الله. بكده بقى هنبدأ الوصفة مع بعض. وصفة أول حاجة هحط مية تغلي، وهنبدأ نعمل الوصفة معانا زي الشاي الكشري المصري. طبعا كلنا عارفينه، هنعمله مع بعض بالطريقة دي. هنبدأ نحط المكونات في قلب الفنجان. معانا طبعا معلقة صغيرة من اليانسون، وكمية برضو معلقة من الحبة السوداء، وهنبدأ كمان نحط عليهم نملي الفنجان مية مغلية. انا مجهزة المية المغلية هكبها عليهم، ونحلي بقى ان شاء الله كمان بمعلقة من العسل الاسود. وهقولك طريقة الاستعمال او كمية المسموح بيها ان انت تتناوليها يوميا قد ايه، بس اما اعمل المشروب قدام. وزي ما انت شايفة كده اضفت المكونات كلها على بعض بالمية السخنة. هبدأ بقى كمان اضيف كمية من العسل حوالي معلقة. طبعا انا عشان شغالة بايد وبنفذ بايد فالموضوع صعب شوية بالنسبة لي، لكن انت هيكون اسهل طبعا. وطبعا هتسيبيه 5 دقايق وهتغطيها كويس لحين طبعا ان كل العصارات تنزل من اليانسون وكمان من الحبة السوداء، ويختلط المزيج كله مع بعض، وتبدأ تهدى كده وتبدأي تشربيه ان شاء الله. مسموح لك ان انت تاخديه 3 مرات في اليوم، صباحا ومساء، وطبعا في النص كمان تاخدي وجبة منه. طعمه لذيذ، وان شاء الله زي ما قلت لك هيهدي السعال، لان اليانسون فعال جدا في علاج السعال وتهدئة السعال.
وكمان علاج موضوع البلغم، وكمان تنقية الصدر طبعا من اي مشاكل فيه او صعوبة في التنفس او ما شابه ذلك. الوصفة امنة جدا عليكي لو حامل، وكمان امنة للاطفال، يعني ممكن كمان تستخدمي نفس الوصفة دي لطفلك لو هو عنده لا قدر الله مشكلة برضو. وكمان العسل الاسود قلتلك ما تقطعوش من بيتك، لان فعلا هو مفيد جدا ليكي ولطفلك باذن الله. بكده النهارده نكون خلصنا الوصفه بتاعتنا. اتمنى من الله ان هي تلاقي استحسانك، واتمنى من الله ان هي يعني ان شاء الله لما تجربيها تجيب معاكي النتيجه اللي انت تفضليها. بكده النهارده نكون خلصنا وصفتنا، وان شاء الله هترك لك باقي الوصفات الخاصه بعلاج الكحه والسعال طبعا لكل سيده حامل، وان شاء الله تكون امنه عليكي وعلى طفلك باذن الله. وان شاء الله النتيجه هتكون مضمونه، لان فعلا الوصفات دي مجربه وانا جربتها في خلال فترات حملي وجابت معايا نتيجه. وكمان هسيب لك وصفه الحموضه وحرقه المعده اللي احنا اتفقنا عليها او كلمتك عنها في الفيديو، وان شاء الله هسيب لك كل شيء تحت، وهسيب لك كمان لينك التواصل معايا الخاص بالفيسبوك، عشان لو في اي مشكله او عايزه اي استفسار او اي سؤال، او حابه ان انت تتواصلي معايا بشكل مباشر، برضو تلاقي الوسيله اللي تتواصلي معايا بها. بكده اكون خلصت معاكي النهارده. اتمنى من الله ان انا كنت ضيفه خفيفه على قلوبكم. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. اترككم في رعايه الله وامنه. حفظكم الله ورعاكم.